السلام عليكم ومرحبا بتلاميذ المستوى السادس في حصة أخرى من حصص الرياضيات. غنحاول ما أمكن في هذه الحصة نخدمو على يعني المنهجية باش نخدمو بالامتحان. غنركزو على الطريقة وغنخدمو كل مكون من المكونات ديال الرياضيات، يعني من أنشطة عددية وأنشطة القياس ومع أنشطة هندسية. وغنبدا بأول فقرة اللي غنركز عليها هي أنشطة القياس في هذه الحلقة. وغنحاول ما امكن نعطي يعني القياسات اللي كاينين، قياس الاطوال، قياس المساحه، قياس الكتل، ثم الحجم والسعه. دونك اول يعني من بين الامور اللي تتحط لنا دائما في الامتحانات، يعني تتكون عندي سؤال حول الى الوحده المطلوبه. وحده تعطي لنا وحده في قياس الاطوال، وحده في قياس الكتل، وحده في قياس المساحه، وحده في قياس الحجم. دونك السؤال الاول ديالي، حول الى الوحده المطلوبه. عطات لنا 345 ديسيمتر، نريد ان نحولها الى المليمتر، ثم 1806.3 متر نحولها للهكتومتر، ثم 93 سنتيمتر جوج ديكامتر نحولها الى متر، ثم 74.65 ديسيمتر 82.3 سنتيمتر نحولها للمليمتر. هنايا ملي تعطاو لي الاطوال، اول حاجه غنديرها غنرسمو الجدول. إلا غنجي لهاد السطر غنرسم الجدول ديالي. دونك الكيلومتر، ثم الهكتومتر، ثم الديكيلومتر، ثم المتر، الديسيمتر، السنتيمتر، وفي الأخير المليمتر. هذا هو الجدول ديالي. غناخد الأولى. دائما ملي ما تكونش عندي الفاصلة تناخد رقم الوحدات هو اللي تيكون عندي في الوحده. اذا ما عنديش الفاصله في العدد، اذا رقم الوحدات غندي للديسيمتر. اذا غنمشي للديسيمتر غنحط فيه 5. اذا غنمشي للديسيمتر غنحط فيه 5 ونكمل العدد ديالي. بقات لي 4 و3. اذا غنكملهم 4 3. اذا انا حطيت 345 ديسيمتر، 345 ديسيمتر. فين بغينا نحولوها؟ بغينا نحولوها للمليمتر. اذا غنقلبوا على المليمتر فين هو هذا. اذا باقي عندي القدام، اذا غنزيد ليه الاصفر حتى نوصل للمليمتر. اذا غنزيد الصفر الاول، الصفر الثاني، وغنكتب العدد. ثم العمليه الثانيه 1806.3. اذا هنا عندي الفاصله. اذا غناخذ الفاصله مع رقم الوحدات، فين غنحطهم في المليمتر. اذا الفاصله في المليمتر، اذا ها هي في المتر. الفاصله في المتر مع الرقم 6. ونكملوا العدد ديالنا 0 8 1. ثم في الطرف الثاني غتولي 3. فين بغينا نحولوها؟ بغينا نحولوها لهكتومتر. اذا غندير الفاصله لهكتومتر. اذا هي هذه. اذا غنحيد الفاصله من المتر وغنجيبها لهكتومتر. وغنكتب العدد. اذا 18 فاصلة 0.63. ثم المثال الثالث. المثال الثالث 93 سنتيمتر. إذا ما عنديش الفاصلة، إذا غناخد 3 غنحطها في السنتيمتر. إذا السنتيمتر غنحط فيه 3. ثم 9. ثم 2 ديكامتر. إذا غنرجع للسطر وغنكتب 2 ديكامتر. دونك 2 ديكامتر. في هذه الحالة ملي تيكونوا عندي جوج أعداد، راه بحال غندير الجمع ديال هذا زائد هذا، الجمع ديالهم، ولكن خص يكونوا في نفس الوحدة نجمع. صافي. إذا غتولي دونك بحال عندي الزائد، إذا ها العدد الأول زائد العدد الثاني. إذا غتولي 3 9. هنا ما كاين والو، إذا غندير 0 ثم 2. عاد غنحولوها للمتر. إذا نردو البال في هذا النوع ملي تيكونوا عندي جوج أعداد، إذا تندير هذا في السطر الأول العدد الثاني في السطر الثاني وغنجمعهم. بغيناها في المتر. إذا غنمشي للمتر غندير الفاصلة. إذا 20.93.
20.93. هنا فين غتبان لكم الامور مزيان. هنا فين غتبان في المثال الاخير عاد غتفهم هادشي اللي قلت في المثال الثالث. اشنو عندي في المثال الرابع؟ عندي عاوتاني 74.67 ديسيمتر. اذا عندي الفاصله، الفاصله مع رقم الوحدات غنديه ديسيمتر. هاهي ديسيمتر غنحط فيه 4 والفاصله، ثم نكمل العدد ديالي 7، ثم في الطرف الثاني 7 و 6. ثم العدد الثاني 82.3 سنتيمتر. اذا عندي عاوتاني الفاصله، اذا غنضرب الوحدات مع الفاصله غنحطها في السنتيمتر. اذا السنتيمتر غندير فيه 2 مع الفاصله ونكمل العدد ديالي. صافي عاوتاني بنفس الطريقه. اذا عندي عددين، كل واحد هذا غنديرو في السطر الاول وهذا في السطر الثاني ونجمعوهم. عاد نحول الوحده اللي بغا. 7 زائد 3 هي 10. 7 زائد 2 9. 12 8. عاد غنشوف العدد الألف فين بغا يحولها. بغينا نحولها للمليمتر غنحولها للمليمتر. اذا الاصل هي بالمليمتر. اذا بلا ما نديرو لا فاصله لا والو. اذا هي النتيجه اللي لقينا 8 جوج. اذا تمنى المثال الاول ديال قياس الاطوال يكون واضح. غندوزو للنوع الثاني هو قياس الكتل. اذا قياس الكتل دائما السؤال تيطرح لي حول الى الوحده المطلوبه. مثلا 490 غرام غنحولوها لسنتيغرام الى المثال الاول. ثم 1625 كيلو غرام مع 170.6 غرام غنحولوها للهكتوغرام. ثم المثال الثالث 65.01 ديسيغرام. ثم 3.4 ديكاغرام. فين غنحولوها للكيلوغرام. إذا غنمسح الجدول ديالي باش نوصل للجدول الثاني ديال قياس الكتل. إذا بالنسبة ديال قياس الكتل فيه 10 الخانات. إذا طن، قنطار، نقطة، الكيلوغرام، الهكتوغرام، الديكاغرام، ثم الغرام، الديسيغرام غنحتاجوها الديسيغرام، ثم السنتيغرام، ثم الميليغرام. غنكتبو العدد الاول. اذا دائما تنقول واش كاينه الفاصله ما كايناش. اذا رقم الوحدات غيكون في الوحدات اللي تعطيك لي هي الغرام. اذا غنمشي للغرام غنحط فيه صفر ونكمل العدد ديالي. فين بغينا نحولوه للسنتيغرام. اذا باقي لي الديسيغرام والسنتيغرام. اذا غنزيد جوج اصفار حتى نوصل للسنتيغرام. ثم العدد الثاني 1625 كيلوغرام ما فيهش الفاصله. اذا رقم الوحدات في الوحده. اذا غنمشي لرقم الوحدات الكيلوغرام غندير فيه 5 2 6 1. هذه نفس الطريقه. اذا عندي جوج الاعداد اذا غندير الزائد بيناتهم، العدد الاول زائد العدد الثاني. ثم غنمشي للقنطار. هنا كاينه الفاصله مع رقم الوحدات ديال هنا كاينه الفاصله غندير القنطار. اذا غنمشي للقنطار غندير فيه الفاصله 0
ثم 7 1 ونكمل العدد ديالنا 6. إذا غنجمع هاد الجوج 5 على 8 6 8. فين بغينا نحولوها؟ بغينا نحولوها لهيكتوغرام. إذا غنمشي للهيكتوغرام ونوضع الفاصلة هيكتوغرام. إذا غنزيد ليه الصفر، إذا هي 8 6 8 5 0. ثم المثال الأخير عطات لنا عاوتاني 65.01 ديسيغرام. إذا عندي الفاصلة مع 5 غنديرها في ديسيغرام. إذا غندير 5 في الديسيغرام 5. نمسح حتى المثال الأول. إذا الديسيغرام غندير فيه 5 6 ثم 0 1. العدد الثاني 3.4 ديكاغرام. 3 إذا كاينه الفاصلة إذا 3.4. ثم غنجمع العدد وغنحولوه للكيلوغرام. إذا العدد اش غيعطينا؟ عطينا 0 1 5. هنايا غتعطى لينا 10 4 ونحولوه للكيلوغرام. غنجيبو الفاصلة هنايا صافي. إذا هنايا هادو غيبقاو 5 غتبقى. إذا هنايا النتيجة ديالها هي 10 وهنا 4 صافي. إذا غتولي 1 0 5 10 4. فين بغينا نحولوها للكيلوغرام؟ إذا غادي تزيد الصفر وغتزيد الصفر والفاصلة حيت الكيلوغرام. إذا جوج في أصفار 0.0. نتمنى هذا المثال أو النوع الثاني يكون واضح باش ندوزو لوحدة القياس المساحة. إذا غنمسح دائما نفس السؤال، حول إلى الوحدة المطلوبة. هنايا وحدة القياس المساحة. حول إلى الوحدة المطلوبة. إذا غتعطي لنا 0.0 هكتومتر مربع ثم 96.5 سنتيار. غنحولوه لمليمتر مربع. المثال الثاني 0.86 كيلومتر مربع. 512 متر مربع. غنحولوها للديكامتر مربع. ثم المثال الثالث 9.58 هكتومتر مربع. 324 نهار. غنحولوها للسنتيار. إذا غنرسم الجدول ديالي بالكيلومتر مربع الهكتومتر مربع الديكامتر مربع ثم الديكامتر مربع المتر مربع الديسيمتر مربع ثم المليمتر مربع. وقلنا بالنسبة للمتر المربع دائما غنقسموه على جوج الخانات. وحدات عشرات وحدات عشرات وحدات عشرات وحدات عشرات وحدات عشرات وحدات عشرات. ثم ناخذ لون المغاير. إذا هنايا غتكون الهكتار
ثم الآر ثم السنتيار. إذا غنحولو أول مثال، المثال الأول 0.3941 هكتومتر مربع. إذا كاينة الفاصلة، إذا الفاصلة والصفر غنحطوهم في الهكتومتر مربع. إذا غنمشي للهكتومتر مربع غندير فيه الفاصلة، الهكتومتر في الوحدة ديالو صفر الفاصلة، ونكملو العدد 3 9 4 1. عندي المثال النوع الثاني، دونك المثال الثاني 96.5 سنتيار. إذا في السطر الثاني، إذا عاوتاني بنفس الطريقة الفاصلة مع رقم الوحدات في السنتيار. إذا غنمشي للسنتيار في الوحدات ديالو غندير 6 9 5 وغنجمعو. إلا غديني 5 7 13 10 4 0. فين بغا في المتر المربع. إذا غنمشي للوحدات ديال المتر المربع، غنمشي للوحدات ديال المتر المربع كيف ما نحط الفاصلة. راه إلا درتيها هنايا في 10 راه الجواب ديالك خطأ. إذا دايما ملي تنبغيو كنحطوها في رقم الوحدات. إذا هنايا الوحدة اللي غنحط الفاصلة هنايا. إذا هذا صفر غير مهم. إذا 4000 إلا كتبتي داك الصفر راه ماشي مشكل، إلا كتب لي هاد الصفر راه ماشي مشكل. 0 3 7 5. ثم المثال الثاني، إذا نردو في هاد الأمور 0.86 كيلومتر. إذا صفر مع الفاصلة في الكيلومتر مربع. إذا الكيلومتر مربع ندير فيه 0.86. ثم 512 هنا مكايناش الفاصلة. إذا رقم الوحدات في المتر المربع. إذا غنرجع للسطر، ديما رجعو للسطر، ملي يكونو جوج رجعو للسطر. إذا 2 رقم الوحدات ديالو 2 1 5. ثم نجمعو مع الثاني عاد نحولو. إذا 2 1 5 هنا لا شيء. إذا 0 6 8 0. وشنو هي الوحدة اللي بغا؟ الديكامتر المربع. إذا غنمشي للوحدات ديال الديكامتر المربع، ها الوحدة ديالو غنحط معاهم وندير الفاصلة. إذا هاد الصفر عاوتاني صفر غير مهم، كتبتيه صحيح. إذا 8 6 0 5.12. ثم المثال الأخير، بنفس الطريقة عندي الفاصلة غنحطها في الهكتومتر مربع. إذا غنمشي للهكتومتر مربع غندير فيه 9. الهكتومتر مربع في الوحدة ديالو. إذا 9 مع الفاصلة 5 8. ثم في الآر ما عنديش الفاصلة، إذا 4 في الآر. هنا هي الآر، ها هي الآر، شحال فيها؟ عندك ديرها لي هنايا دايما في الوحدات. الآر 4 2 3. ثم نجمعو ونحولو. إذا عطينا 12 7 8 12. فين بغينا نحولوها؟ بغينا نحولوها للسنتيار. السنتيار الوحدات. إذا هي هادي غنزيد 0 0. إذا 12 82. دونك 12 82 وجوج أصفار. نتمنى أن هادشي يكون واضح. وبقات لينا آخر حاجة هي وحدة قياس الحجم والسعة، غنخليو ليها فيديو بوحدها. إذا نتمنى أن هادشي يكون واضح، ونتلاقاو في الحصة المقبلة إن شاء الله.